من في ذيك المنطقة. عندنا وجبة يسيرة. تعالوا. تبلى طلقة واحدة تموت. كم ساعة المفروض. بس اركز اركز. عندنا بعد واحد. ما عندهم لوت. او انتو اني قتلته. ماكو شي. هاي المنطقة السكنية الثانية، قاعدة عسكرية ذيك هناك. اوه، هذا الفوق. اخر محاولة، ما صارت عوفك. صدق هذا قطعتها شو يصير والله؟ ما يصير شي. شباب عندنا قاعدة عسكرية. حلو حلو. Hold up. وين هذا الوحش؟ هذا مو تخرب شكلك. الو. الو وياك واد. يطلعوني. ارجع. اي المولكيولين بقيت مدة طويلة قاعد. من واحد. ايه. قبولها قبولها فيديو ما تجيبي لي المطفاية. يلا صعد. يلا. وين صعد؟ يلا. شوف هذا اللي بصفك، شوف هذا على يمينته على يسارك. كنا سيارة فوز النبي خسران. عيب عليه مو؟ وكنا راح نرجع مثله. وائل هاي الأسلحة اللي بالسيارة كلها نبيعها على ال black market. ينباعن هذن اللي ما ينباعن هنا. اذا قوي اخلي مو هذا ما يصير ما تركب له شاجو. يلق يعني تخيل والله تترس بيه طلق ما ادري شلونه. شلون البرنو. هذا رايح له 3 كيلوات مشي لي عليه. اول ما تطب شغل حراري. ليش؟ من ليل ماكل الا ليلي لان داخل جبل. خايبه خرب حظك والله. تطيع. هاي لا كان مو قاعدين يطلعون من نوصل يم الباب. اي هاي السيارة الطابقة. خرب لي سيتش. اي والله. ازعاج. هاي السيارة الطابقة. شوف ذاك مشودرها. عيبات يم شو اسمه يمكن. يلا يلا قفلها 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 بسرعة. خل اخذ اسلحة لحظة. وين ذني؟ 1 2. وين الباب؟ هذا الباب؟ انتظر بس حط حراق وادخل. ايه حط الحراري. غلس على الموسيقى راح تسمعها. تعال وراي. اوف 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 خلينا ندخل. تعال. ضل وياه ضل وياه ترى كل شيء ما عنده. ايه هاي قدامي. شنو ما صار ظلمه بالله؟ راح الظلمه معتي. طفي طفي الحرارة اخوي طفي الحرارة. هو طفيته ورحت كل شيء ما اشوف. مغيرين بيها. يطلعون الوحوش حمودي بربك. بس خلي لهم. انتظر انتظر لحظه انتظر. جاي تمشي. اي. يلا وراك كان. بس غير يجاوبون. ها هنا شغل حراري. دنق مو تطقها ارضى. والله موسيقى حمودي لا يطبوني. ادري بيها. لا كان من نوصل لشو اسمه. حمودي خاف يجونا، خلينا ندخل اسلحة. هذول الوعي، هلو والله تعال خوي. والله شوف صاير هنا متزر، ما اقدر اخلي واحد قبل البياع. نعم للاسف عليك. وين هذا بالفلوس؟ هذا هنا تعال، الفلوس هاي هنا خلي ابيع والله اوقف. بي هاي 300,000 ينباع هذا شو اسمه، وهذا ب 300,000. هذا السلاح ب 100,000. 19 والبيضة 330,000 البيضة، خرب انه 5 و7 خرب دينك حمود. هاي عندي خير من الله انا. 1 5 انا اجيك تشتري. هذا نبيعهن. وين الاسلحة الاسلحة؟ هاي شنو هون؟ شنو هالقوطيه؟ 2,086,000. لا بربك. وعلي ما ادري شنو هذا التشيز مال الاكل ب 47,000. انا ابيعها. والله اشتريت قناص هذا الكبير انا والله. ما ينباع ليش؟ ما ينباع الكيس. بس لا اقطع النت يعطي حد. لا بربك اعوفك وش تغير؟ يا وائل 150 مليون ملابس اطفر انه. شوف والله اسلحة. ما كنت قاطع النت خرب فينا. اي والله بعت. شنو شطيت السير ما نضاف فلوسي ليش؟ انتظر لحظة. ابو 20 مليون هذا بالله خلي التكت. وال اشتري ال sniper alligator. Snipex alligator هذا قناص كبير كلش. يا اخي شو جاي ابيع ما جاي نضاف فلوسي ليش؟ ليش؟ ها خلي اشتري. Last pass bro. Not that pass bro. اي not that fast يقول لك لا تستعجل. البياضات هاي عندي راح ابيعهن وحده ب 25,000. زين عندي بياضات. شوف عينك على جماعتك خاف يعوفوني يروحون. والله يقول لك الاسلحة وين الاسلحة؟ وين هذا القناص مالتك؟ 5000 طلقه. Snipex alligator 5 ملايين سعره. خويا خل اخذ كل فلوسي. وينها؟ وين السلاح؟ يا هذا 3 ب 3 245 مليون. هاي مال نار. خذ Snipex alligator وال. حمودي شنو هاي التفول سريع 115 مليون. بي شو السالفة؟ ارجع وال شنو الصوت هذا؟ تعال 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 هنا تعال هنا. اطلع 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 من اللعبة اطلع من اللعبة. هذول عفوا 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 عفوا. لا انتظر انتظر لحظة انتظر لا اطلع. انا اضم فلوسي. انا خل اضمه اوقف شو طفت شو اسمه. خل اضم فلوسي اضم فلوسك والله احتياط. اشتريت قناص لو بعدك؟ ما اشتريت. انا راح اشتري لك لحظة. تريد اشتري وانا اعطيك فلوس. انا اشتري لك انا اشتري لك انا اشتري لك. يا والله نقف نطنها وخل اشتري لك هذا السلاح القوي. اوقف الاسلحة القوية ذني. حمود اشتري لي وانا اعطيك. اي ما اقدر ما اقدر خل admin. هذا 24 مليون. واي عندك 24 مليون؟ عندك 24 مليون؟ 19 مليون عندي. اعطيني اياها، اعطيني اياها. اوه ضفتهن هنا. شمل اياهم بالقاع بسرعة. 1 9 وقفنا 1 9 1 9 4 9 4 9 0 2 1 5 0 2 1 5. اوه بسرعة بسرعة. 1 9 4 1 9 4 90 90. ما دام اكو خير يمنا. 1 9 6. شلون اعطيك اياها؟ شلون اعطيك اياها؟ اعطيني اياها شو اسمه، حطهم بالقاع، حطهم بالقاع. وين هن؟ اذا لقيتهن قل لي. ما هن بنات النعال. ما هن فلوس كبار. يا ادري بيه شو السالفة تعلمني بيه؟ اشمر ملابسك، اشمر لبسه وانا اقول لك وياها هي. اوقف لحظة لحظة، خلي اشتري هذا الطرق. ادرام. هذن هاك هذن ذبيت 500 طلقه. خذ. ايه جايك. عشتي لك. عمود شنو اللي راح تشتري لي؟ شو اسمه هذا؟ هسه اشتري لك اياه. الناس؟ لا اسم لا عوزي شوية، ما عندك نذن فلوسك؟ يلا مو مشكلة، نفس الشيء عندي، نفس السعر، عندي نفس السلاح. بس شنو؟ هاي مشينا. ها هي. اوقف، شنو اشتريت؟ اشتريت لك سلاح خرافي، تعال وراي وانا اقول لك بعدين. وطلقه طلقه موجود عندي، عندك جبت لك 5000 شو اسمه magazine من 5000 طلقه، تعال وراي. اطفر لنا. يلا اطفر وراك. اطفر. ابويا والله اخترعت. راح يطيرون ولك. يطلع الصباح يا الله. طلع النور. دوس ال دوس ال دوس ال. بداس عليه طفي الليلي. احلى شيء وائل من سمعنا صوت ديناصورات، والله لو ما هذا اليمنى كان سمع لوسي. ثلاث انبطحنا. تعال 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 ولك انت. هاي قدام وقفي الاقبال بس دقيقة لا اموت. ما جاي اشوفك. وينك؟ شو ما هو انت؟ ها هذياتك شو واقف؟ يلا مو مشكلة تعال وراي، اذا انا اتحرك يمك تعال وراي. هاي طلعت بس وين السيارة؟ هذيك السيارة. اوقف خلي اصفي لك الحسابات. طبعا ابشرك رش لو قناص. رش و5000 عتاده بال 5000 طلقه وائل. قوي حمودي لو قوي شق الحلق، بس تعال اريد انتظرك، تعال اريدك تجي. انا طلعت برا يم السيارة. شو ماكو ما محمل عندي بعدك. هذه قدامي. انتظر لحظة. جاي تشوفني؟ اوقف لحظة، جاي يحمل جاي يحمل جاي يحمل. تعال بصفي وينك انت؟ ها اوقف تعال يمي، تعال هنا تعال هنا. اوقف وين قناصك انت؟ اخذ هذا اخذ هذا القناص. هذا قناصك. هذا ما يكفي. اخذ هذا السلاح وال. اخذ هذا السلاح، السلاح بالقاع، اخذ السلاح بالقاع. وين اخذت السلاح؟ لا مو هذا قناص، اعطيك هذا السلاح القوي، تعال اخذ تعال اخذ هذياتي، تعال اخذ. تعال. وين؟ هذياتي تعال. هذا سد الباب. سد الباب، جو لا يحتاج. ما يسد، يلا سد. نصعد هنا. نرمي طلقة من هذا السلاح العاوي، ما اخسر لي طلقة من ذاك. ها نرمي؟ ارمي. اوه ما فوق طلقة. انا راح ارمي يلا. هذولاك اياهم. يا قناص ما ها دوس دوسة، كل ما تبي دوس دوسة عمود يذب طلقه ويحط طلقه. هذا الخايس اوقف. ما يقول لي F دوسة، ادوس F. لا شاف خلص المخزن، خاف ما شاد المخزن انت. شاد المخزن من 4 طلقات. دوس R، دوس R، R دوسة دوسة واحدة. R. ها ها قاعد يساعدوني يقلشون علي. بشر. والله شفت طلقاته ما مات. انا قلت 100 طلقه الا مات هذا بالضوع. اخوي هو وهذا وحش قوي. انا مخليه مفرد. لا ابويا قوي حمودي، هذا الايده قوية بسرعة مات. وحش هو هذا، بس خلينا نشوف والله اكو. ندري جايبه عن شكل داخلي. جنطة من هاي العاوية او قوي، وشايف واحد قوي يريد يقنع واحد ما يلوك ما يلوك عنب حامض عنه يقول. بس هاي الجنطة السوداء ما اعرف شنو هي. تقدر تطقها ركضة بس تاخذ هاي الجنطة السوداء راح اشيلك عليها. اوكي. او لحظة خلينا ما تتسلل، انزل ظل مدنك، خليك مدنك. دوس C وشوف الجنطة ذيك السوداء اللي قدامك، اي. ذيك هناك، ذيك اياها اي. اي هاي السوداء قدامك. هاي. هو كنا مقلج الوحش، قل مساحته هاي. وزربه. شوف بالله وراك، اكو شي وراك؟ دوس tab وامشي. ايه دوس tab وامشي. هذا ما يفيد. شوف بالله بداخل بيمين قنص، شوف شكو. شنو السلاح هذا ال shotgun؟ احسه عاوي. لا لا زبالة هاي عوفها. شنو هذا الجنط قدامك؟ ماكو شي عوفها، صغار ذا كلين صغار. 81 71 81. 120، 120. بالله ننزل جوا، ماكو فايدة، عوفن. شيل البيت، يمكن حتى الوحش loot مالته اضبط من ذني كلهن. ما لحقك مقلج. والجامع ذاك مرتب، نصلي لنا ركعتين ونرمي زومبي. هذه كيسه بس وحده عندي، وين الثانية؟ اعطيتك اياها، تلقاها خابها بالجنطه. نصفطها هنا. شكو نكتل زومبي؟ غير روح لبيتنا. لا هنا خل نروح نستكشف وش حتى ما يصير. اقفلها السيارة. اي نسيت صدق. طفاه يا رب العباد. انسان هذا صاير. خلينا نشوف بالله هذا الجامع شكو بداخله. لبي ها طلع ماخذينه لاعب مستولي عليه. هو خلاص عدله وبعد ما اقدر انزل والله. اكو بجهة ثانية نفس هاي السالفة. الجنطة ام الالف مساحتها 1000. ما راح اخذها. ايش اسوي بيها؟ بس 1500. ها قناع كيميائي بس صاير بالنص، صار 1.5 اصفر. يلا خلينا نكتل هذا اخو الجدار. اجيتك اوقف، لا بس دقيقة واحدة خلينا نشوف هذا الباب. بركة الله قال سلاح، قاعد الله. هذا ما ادري شنو هذا، اسمه ميدي سيلينج بلاك. ما اكو سلاح كلش. ضاعن ونضيعكم الله. نوب. اخ اي نايمين. احنا لو بنص المدينة. لحظة سمعت حركة، هذا واحد. هذا يا في كيس زربو. ابو لا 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 كل ما ينزل، ما ينزل احبه والله. ما يرمي. اعتقد خلصوا. انزل. ترى خلصت. نقبته خرب دينك. جات انت ما تقول لا ولا انا ولك والله كاذب. يلا حصلت احسن مني، حصلت سلاح اسطوري. ايه خليك قل اسطر روحك بي. زومبي؟ ايه ذول عاديين جاي كنت بيهم. وصلت اعداد الجامع بالله خليني اشوف شنو هذا البيت. هذا ما دورته لو ملوته والله انت ما يفوتك شيء مو ورا. شوف هذا عد باني له سياج على الجامع، طبيت لي طبيت داخل الجامع. يقول لك شنو هالجلطه مو ليش قلت؟ اوه زربه مو 60. وقلت على الجامع اصعد من الجهة الثانية. منين؟ اصعد من ذيك الجهة وعد هو باني سياج اثول ما يدري بي طبيت له انا سللت له. انا قلت من تجي تعال منا. اي بعد لوف بعد قبل اطلع تلاقي درج، تلاقي يم الحائط مال الباب درج. شنو؟ عموري زومبي قطع النت عندي، قطع النت عندي. جايك. هرب دينك. لا جاي تكفى طبيعي. ما يرمي ما يرمي. هذا الوحش اوقف يلا. هاي مات. تعال اصعد لي. اوقف خلي اصيحك. تعال هنا. مو وحش. تعال. مجروح انا اوقف مجروح. خلاني اداويك اذا شوف. انا عندي bandage هواية. okay. ما جاي ياخذه خرب ديني. اوقف انا خلي اداويك لحظة. اذا معلقه. جاي اداوي بيك اثبت. والله. هاي التأمت. يلا تعال وراي. زرب عليها النت هذا. تعال وراي. هذا عد حاط له wall، حاط له بابين. لوته لو لا؟ اي لوته. تعال وراي. لوت ها. تعال عد حاط له بابين، هذا مسيطر على الجامع، حاط له باب هنا باب هنا، ما يدري اكو هنا درج خفي. شوف الزومبي فوق مقلج. والله ذبوه بمكان. شنو هذا؟ هذا عود بيت مال واحد بس غبي ما يدري اكو درج موجود. اي بس شلون تنزل يا طيز؟ هسه اكو درج مع اسف عليك. خرب دين النت، انا ليش ما العبها وحدي؟ من هاي السالفة؟ تعال هسه وراي. هذا طبعا كلين مسدودات لان هو باني، بس ان انا اكو باب سري ما يدري بيه الاثول. يعني تقدر تدخل البيت؟ اي هاي دخلنا. والله هذول انا كتيتهم توني. هسه خلينا نشوف والله بيا غرفة ال loot. غرفة المعبد، غرفة آمون. تعال واي والله. اوف هذا درج. يقول لك ما ادري ايش لقيت، لا بس هذني اكلات. هذا برميل، هذا برميل ب 500. راح اخذني. فتحه اوقف، فتحه اخاف بداخل شغلات. ماكو فارغ. اوقف لقيت سيارة مغطايه بالله وائل، اوقف لقيت سيارة مغطايه خليك اشوفها. اخذت البرميل، انا اخذت البرميل وياي. خلي اشوف هاي السيارة المغطايه. هاي شنو الورده هاي؟ robber flag. flag علم هذا، بس خلينا نشوف هاي السيارة اللي هنا مغطية هو. وائل لقى السيارة مفتوحة، خاطر الله، بس قول شو طلعها. سيارتي. سيارة شلونها سيارتنا بس مفتوحة، يعني ما بيها شو اسمه. عليك الله. والله بس المشكلة شو طلعها، ساد الباب عليها. خلي اغطيها ماكو فايدة، بس اشوف والله ها خلي اخذ البطاية، لا خليها بالله. ايش بيها؟ ما بيها على قولتك، ما بيها بالله loot، ماكو. غطيها اخوي. هاي شنو يا حمودي؟ جايك concrete، هاي mix، هاي تبني بيه طابوق، نبني بيه يعني هاي الطابوق. هاي mortar blocks. mortar هذا قير ما ادري شنو الزفت مال بناء، شلون يعني السمنت. اخذن غير. اي شو عنده بالله بعد من هنا من هنا. شنو T 3 هذا؟ tire 3؟ ها؟ اي هذا الجدار، هذا باني الجدار هو كاتب لك عليه T 3. اوقف، هذا يريد password. اذا password حتى خل شو اسمه. ها هال password هذا للبناء البرا ما يحتاج. شوف هذا الدرج بالله شكو عنده فوق. الصندوق مالته كله مفتح. ليش قمز اللاعب خرب انه قلشت اللعبة. ها عبالي هم زين راح يموت، اخترعت والله. والله ما صادني شو اسمه، ما عندي لا طقاعه. خرب دين النت، خرب دين النت. شوف ما اقدر انزل. قال شيء، خلي اعبر من ذيك الجهة. انا طقت شيله. بيد زربه. كله اخطاء. بس هو راقي تريد الصدق؟ يعني لو بانين بيه والله ايش عندنا والله هنا. ما تقدر تبني غير هو باني. اي او جزء يعني بناء قديم هذا، لان ما هو علم، ما لقيت كل علم. ايش عندنا بالله بعد؟ عاد والله خوش لقى السيارة. نعم ايش عندنا بالله؟ اي هذا بالله الباب يبقى ماكو فايدة يعني، حتى هذين الصناديق وال. ها لوثتهن؟ ما بيهن. فراغات. لا مشوالات والشارد، او احتمال واحد قبل ذكي مهكره. سمينا طلع هي تيهة الشارع عن. هسه اجيك، بس خليني اشوف اتاكد منها ما عندنا بعد. ماكو شي كله دورته فوق. ها. والله. انا اول مرة اروح للصناديق. شو عندنا هنا بالله؟ تعال من هذا الباب تعال. هنا اكو شي بالله؟ ماكو شي، ما اعتقد اكو شي. صوت زومبي. هذا اي مقلج فوق، عوفك منه. من داخل؟ هو اصلا سياج بالقصة. بعد ما عندنا شي خلينا نطلع من البيت. ضيعنا ربع ساعة من وقتنا. يلا على ما يصير الصبح، يمكن صار الصبح اعتقد. بعد هي لعبان نفس. خلينا نقتل هذا اللي مقلش حتى يجونا زومبي. هاي شنو الجنطة هاي؟ وين هذه؟ هذا وحش، هذا ما يموت. ربي. عاش بخيالي. يلا شينا نروح للبياع اللي هذا شنو هاي؟ حظك على هالفرع الفاشل. هسه اجي لك على ما تسوق. على لو بايت اليوم يمي. جواباتك شلون؟ قاعد تشبع صاج. هسه وين رايح؟ اكو قاعدة عسكرية هناك فوق. يعني مو يم بيتنا. لا لا مو يم بيتنا. خلينا نستكشف الشمال شوية. برا جميل ماني ناس خلينا نذوقه، شنو طيب؟ خلينا نرضع بالمم. والله خلينا اذوق المم. اكو هاي كبيرة المنطقة، خلينا ننزل نكتل يمها. بس اشوفهم وجهك. على راحتك. شوف هاي المنطقة القادة نفطية. شغل ليلي. أسلحة هاي. شوف شو راح يطلع لنا بالله. سعر الغالي هاي تقريبا 200,000. كون ذني ينباعن. بوكيمون يمكن سعر غالي اعتقد. ما صار الدنيا الصبح بعد. كتاب. تدري شو المنطقة.